بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا تفسير صفحة 252 من كتاب الله عز وجل. يقول ربنا العظيم في كتابه الكريم: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. لا يستوي من يعلم أن هذا القرآن هو الحق. الحق يعني أتى من عند الله عز وجل حقا. كمن هو أعمى، يعني كالكافر الذي هو أعمى، لم يرى الآيات، لم يتبع البينات وهكذا. إنما يتذكر أولو الألباب، يعني الذين يتفكرون هم أولو العقول. هؤلاء الذين يتفكرون في الآيات ويصلون نتائج صحيحة للإيمان، يعني نتيجة صحيحة للتفكر هو الإيمان. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. الذين يوفون يعني ينفذون ما عهد الله عليه: تحليل الحرام، تحليل الحلال، تحريم الحرام، الأمر بالمعروف، النهي عن المنكر. ولا ينقضون الميثاق، يعني أنت عاهدت الله على شيء بدك تنفذه، عاهدت البشر على شيء يعني يجب أن تنفذه. حتى الكافر عاهدته على شيء يجب أن تنفذه. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. يعني مثلا صلة الأرحام، يجب أن تصل رحمك، يجب أن ترى حوائج أقاربك، حوائج أهلك. ويخافون سوء الحساب، يعني إذا فعلوا الفاحشة، فعلوا المنكر، ماذا يخافون؟ يخافون أن يحاسبهم الله عز وجل حسابا عسيرا. سوء الحساب يعني لا يغفر لهم، أو يناقشون العذاب. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من نوقش الحساب عذب. يعني المؤمن الذي يأتي يوم القيامة يعني متبع الإسلام، ذنوبه قليلة، حسابه يسير، ومغفرة من عند الله، موعودين مغفرة من عند الله عز وجل. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. الذين صبروا على المصائب، صبروا على ما أصابهم من بلاء، صبروا على العمل، صبروا على أهلهم، وأقاموا الصلاة، فعلوا الصلاة بوقتها بأركانها، وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. أنفقوا الصدقة، أنفقوا الزكاة. طبعا الزكاة الأفضل تكون سرا، الزكاة عفوا الأفضل تكون علانية، أن تعلنها. والصدقة الأفضل تكون سر. ما الدليل؟ دليل أنه يعني أحد الذين يظلهم الله في ظله رجل أنفق نفقة حتى لا تعلم يمينه ما أنفقت شماله، أو لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه، هكذا. ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. يعني الإنسان اللي يعني بيعطيك، يعني اللي بيوجه لك أعمال سيئة، فلا تحاول أن أنت ترد له هذا العمل السيء بعمل سيء مثله. لا، يجب خاصة إذا كان من أولي القربى، من أصحابك كذا، يعني تتودد له وتقدم له الشيء الحسن وتعفو عنه وهكذا. وهذا لا يعني أنه إذا أحد هاجمك أو أحد يريد أن يعتدي عليك أو يسخر منك أن لا ترد. هذا غير هذا. يعني أنت تخفض جناح الذل للناس المؤمنين. أما الفاسقين والفاجرين، وهذا الذي يريد أن يعتدي عليك، وهذا الذي يريد أن يسخر منك، وهذا الذي كذا، هؤلاء ترد لهم يعني ما فعلوا، ترد لهم السوء بالسوء. يعني عليك أن علينا أن نفهم يعني كل حالة لها كل حالة لها حل، يعني كل حالة لها تصرف. ما نخلط بين الأمور. أحد يريد أن يسخر منا، أحد يريد أن يهاجمنا، أن يضربنا، أو أن يعتدي علينا، فنسكت له؟ لا، ما هذا المقصود. إنسان
جاء لعندك ويقول لك أخطأت منك، سامحه. في الشارع إنسان يعني حاول أنه يعتدي عليك بشيء ما أو كذا، مر من هذا الطريق ولا تلتفت إليه، اتركه. لا يكون عندنا روح الانتقام. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم. يعني يدخلون هم وأزواجهم وآبائهم وذريتهم، الله يجمع بينهم يوم يعني في الجنة. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. طبعا هذا بشارات عظيمة. إذا كان في العائلة إنسان تقي، إنسان ورع، طالب للعلم، ادعمه، لأنه غدا سيكون لك هذا نجاة. وهذه بشرى عظيمة أيضا أخرى، أن الملائكة تدخل عليك من كل باب، تدخل عليك وتسلم عليك، سلام عليكم، سلام عليكم، وتسلم عليهم بما صبرتم. يعني هذا الشيء الذي أنتم الآن تتنعمون به بصبركم. ربنا يعني يركز يعني على الصبر وعواقبه يعني وحسناته وأجره. فنعم عقبى الدار، نعم عقبى الدار، يعني نعمة هذا أفضل شيء. الجنة هي أفضل شيء نتيجة لعملك في الآخرة، عملك في الدنيا. نعم عقبى الدار، عقبى الدار هي الدنيا. عملت في الدنيا تأخذ أجرك جنة عرضها السماوات والأرض في الآخرة. هذا سماه ربنا نعمة عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. عهد الله لا إله إلا الله، العهود التي يعني نحن يعني أخذناها من يعني وثقنا الله بها، لا نعمل سوء. هؤلاء نحن التزمنا بها. والذين ينقضونها عهد الله، بعدين ارتكبوا الفواحش، ارتكبوا الموبقات. لأنه كان الرسول صلى الله عليه وسلم عندما يدخل الإنسان في الإسلام يعني يعاهده على السمع والطاعة أحيانا في العسر واليسر وعلى أثرة علينا وهكذا. هؤلاء في منافقين لا يعني ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. أولئك لهم اللعنة. اللعنة هي الطرد المذل من رحمة الله. ولهم سوء الدار، يعني لهم جهنم، هذه سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. يعني يبسط الرزق، يعطي كثير من الناس الله وسع عليهم رزقهم، ترى يعني خيرات ما شاء الله عندهم. ويقدر، أحيانا في ناس رزقهم قليل. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. يعني هؤلاء أحيانا يفرحون بالحياة الدنيا، يعني يبتلون فيسقطوا في البلاء، يسقطوا في هذا الامتحان. يقول ربنا وفرحوا بالحياة الدنيا. ما يجب تفرح في الحياة الدنيا إذا الله وسع عليك الرزق. وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. يعني ما متاع؟ هذه أغراض البيت، صحون وملاعق ما لقي، يعني قصد أنه لا قيمة لها. يعني قصد أنه هذه الحياة الدنيا بمنظور ربنا عز وجل، برؤية الدين، ليس لها أي قيمة. هذه صفر. وفعلا إذا أنت عشت 100 سنة مثلا، فما هذه بالنسبة مثلا لحياتك في الجنة؟ صفر. لأنه أنت تعيش بالجنة لا نهائي، ونحن بالرياضيات نعلم أنه صفر على يعني تقسيم لا نهائي صفر، ما في. أصبح حياة الدنيا صفر صفر. ولكن يعني يجب أن نصبر. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. هذه دائما تكرر في القرآن. ما هي الآيات التي طلبوها هؤلاء الكافرين؟ يريدون آيات على مزاجهم. يعني يعني يريدون كنز من السماء، يريدون قرطاس ينزل، يريدون ملائكة تكون مع النبي. يعني يصممون هكذا بخيالهم آيات يجب أن يأتي بها الرسول صلى الله عليه وسلم. والخبرة يعني من الأمم التي سبقتنا، حتى ربنا جاءهم بالآيات التي يريدونها وما آمنوا، وأدى ذلك إلى تدميرهم. أنت طلبت آية جاءتك ما آمنت، ستدمر. ذلك ربنا عز وجل ما أجابهم، لأنه في تجارب سابقة ما آمنوا الناس ما آمن. أهل القرى كلهم ما آمنوا لما أتاهم الرب عز وجل بالآيات التي طلبوها.
كانت عاقبتها يعني عاقبة هذا الطلب، وعاقبة أنه ربنا عز وجل استجاب لهم أن دمرهم الله عز وجل. ذلك ربنا بعث كثير آيات، ولكن ليست الآيات التي طلبها المشركون. لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. هذه الآيات موجودة، هذا القرآن من الآيات. طيب، ربنا عز وجل يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. من الذين يعني يضلهم الله؟ متكبرين، الذين لا يسمعون، الذين يريدون السلطة، حب المال، يحبون الدنيا وكذا. ويهدي إليه من أناب، اللي يتوجه إلى الله يقول يا رب اهدني، يا رب دلني على الطريق، لن يتركه ربه عز وجل. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. طبعا هؤلاء آمنوا بالله، آمنوا باليوم الآخر، وعندما يذكرون الله يشعرون براحة، لا يخافون من دون يعني شيء من دون الله عز وجل، فقط يخشون الله. يعني هناك في آية ثانية يعني الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. وجلت من؟ وجلت من الله عز وجل. ذكر الله ما ارتكب المعاصي، خاف من الله عز وجل، حتى لو كان بأرقى يعني أرقى التقى، كان وصلان بالتقى لأعلى مرحلة، يعني ببطل يخاف من الله، يعني يضع الخوف من الله. لا، الخوف من الله موجود دائما، حتى آخر لحظة من حياتك يجب أن تخشى الله عز وجل، ولا تطمئن إلا إذا صرت بالجنة، عندها تطمئن. وهذا لا يتناقض، يعني آيتين غير متناقضات وغير متعارضات. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.